السلام عليكم شباب، شو الأخبار؟ معكم المصمم يوسف بكو. اليوم نتعلم درس نعمل كيف تساقط الأشياء مثل هاي المصاري اللي عملناها أو أي أوبجكت تاني نحن بنختاره حسب المنتج اللي بدنا نعمله. طبعا هون بنشوف الملف ال 3D كيف تساقطه. والإضاءات والتوزيع كل شي. نفتح ملف جديد ونشتغل من البداية. أول شي بنشوف شو هو الأوبجكت اللي بدنا إياه. احنا بنختار هلكن رايت كليك هون، مس اف اكس طبعا تظهر لنا هي القائمة. خلينا نخفيها ونرجع نطلع. هي بتطلع هيك، نحن بنحركها بنحطها بمكان اللي بدنا اياه. طبعا لهون نختار هدول الاوبجكتس كلها، العناصر الثابتة اللي هي ما راح تتحرك نختار set selected. هون اوريجينال، هون نفس الشي. طبعا اوريجينال مشان يكون العنصر مثل ما هو بالحقيقة مفتوح، مشان الاوبجكت يكون من خلاله. هلا العناصر متحركة، حدد العناصر المتحركة اللي هي راح تتحرك او تتساقط. نختار هون دايناميك، هون نختار كينماتيك. طبعا هون نحن بدنا امتى تبدأ، من هون بأي فريم تبدأ، مثلا فريم 10 فريم 5 او من فريم 0. نلاحظ هون انه السيجمنت تبع التحريك قليل، نحن بنزوده مشان يكون اللي يعطي الشكل اثناء التحريك قريب للواقع. نعمل هون 64 مثلا. هلا صار كل شي جاهز بالرندرة، بس نعمل له بلاي. كل شي جاهز للانيميشن. عفوا، لاحظت انه تساقطوا كلهم نشوف انه تساقطوا كلهم مع بعضهم، فنحن بنصغر شوي الفتحة. نرجع نعيد الفيديو، نعطيه بلاي. طبعا هون نحن صغرناها كتير،
ننزله. نشوف انه الصوت جاهز. هلا بنحوله لانه وقت نحرك هون ما في شي، لانه هذا عمل بس بريفيو هون، بس بده يحول لي الانيميشن. نضغط على هذا الايكون اللي هون اللي هو سيتنج، بنروح على سيموليشن تولز، قول له بريك اول. طبعا نحن اذا بنحسن نزود الفريمات ممكن نحط 200 مشان يكون الفيديو اطول. هلا بنشغله طبعا نشوف فريم 100 ما عاد كمل، فبنعمل له unbreak all وبريك all مرة تانية. هيك بيكون خلص الفيديو جاهز. بنجي هلا على مرحلة الرندرة والماتريال اللي حكينا عنه. نعطيه ماتريال ابيض، شوية لمعة بسيطة. انعكاس بسيط. طبعا هون الماتريال نرجع عليها، مثل ما قلنا هي اتجاهين، الجانب ذهبي والقدام الفوق وتحت مثل عملة نافرة أو شي. طبعا هون بنختار بعد ما اخترنا الماتريال تبع العملة، اختار مرة تانية فيري مالتي سب اوبجكت، اللي هو بنعطي للأوبجكت الواحد أكتر من ماتريال. طبعا نعمل كوبي من هاي اللي هي نفسها، بس نحن نزيد عليها انه هي تكون نافرة. نضغط هون دبل كليك مشان نشوف كيف راح يطلع الشكل. نيجي على الماب بامب اللي هي النفور، إذا يكون في شي نافر اختار البيت ماب، ندور على الماتريال. نلاحظ هلا هون شلون تغير شكل. طبعا هي لأنه لونه أبيض وأسود لازم يكون أبيض وأسود، فالأسود صار نازل والأبيض صار نافر. إذا بدنا نعكسها يا أو بنعكس اللون أو بنحط هون بدل 30 ناقص 30 أو ناقص 50 حسب ما نحن بنحب، حسب شدة النفور اللي بدنا إياها. خليها ناقص 40 المتوسطة. طبعا هون لازم نشوفها على الأوبجكت، فمشان نشوفها نضغط عليها، نضغط عليها على الماتريال، نفعل هاي. طبعا هون ما ظهرت لأنه نحن ما عرفنا الماتريال انه هي الاتجاهات اللي راح تكون ضمن الماتريال هاي. فهون نشوف نحن هون اللي اخترنا سب ماتريال رقم 2 اللي فيها النفور، رقم 1 اللي هي راح تكون الحواف. فبنختار من هون رقم 2، كنترول اي بنعكس الماتريال التحديد، بنختار هون 1
عم نلاحظ انه الماتريال طلعت بشكل غريب يعني ما ظهرت. هنختار UVW map. طبعا طلعت هون معكوسة وهون نظامية، فنحن نختار البوكس. نختار البوكس. شوف انه الألوان صارت كلها بهي الطريقة، والاتجاهين نفس الشي. نجرب عملية الرندر. طبعا نختار هون كويك سيتنج اللي هي اسرع طريقة للرندرة. نختار اي شي انتريور وليكن، نضل مرحلة الإضاءة. نوزع الإضاءة. جلسة رندرة صار بهذا الشكل. بعدين نحن بنختار إذا بدنا نرندر فيديو، نختار من هون رندر اوتبوت. شوف المسار اللي بدنا اياه والاسم اللي بدنا اياه. نختار كوينت 1 مثلا، كوينتس 1. بعدين انا بختار الامتداد، بفضل بقى حسب كل واحد هو كيف بيشتغل. RBF. ليش RBF؟ لانه فيه اوبشن اللي هو زد ديبس، مشان نحن نعمل فوكسنج على القريب او البعيد بالافتر افكت او اي برنامج مونتاج. طبعا نختار اوكي، بعدين سيف. وهون نختار من اي فريم لاي فريم بدنا يرندر. نحن عنا بينتهي الفيديو، نعتبر انه بالفريم 120، اذا بال120 بس. بعدين بنضغط رندر، هو بيرندر من الفريم الاول لل120. بس نحن هون خلينا بس نحط كاميرا، نضغط سي، كنترول سي، ننشئ كاميرا.
نروح البداية، بنروح لهون مثلا فريم 120، بنحرك الكاميرا بهالاتجاه. وبتطلع معنا النتيجة هيك. طبعا هون بنشوف نحن الموشن كيف بيتحركوا في موشن. طبعا هاي بنحسن نضيفها على الافتر افكت من الار بي اف. وشكرا.